من المواعظ مما حصل في الآونة الأخيرة أن الخطورة ليست في المرض أو في الوباء أو في الداء أو في الابتلاءات الأخرى من نقص الأنفس والأموال والثمرات، بقدر ما تكون الخطورة الحقيقية في عدم الخضوع والتضرع لله عز وجل عند حصول البلاء. لأن الله عز وجل حينما قدر هذه الابتلاءات إنما قدرها لحكمة، وهي التضرع والرجوع وإظهار الحاجة والانطراح والافتقار بين يديه. ولعلي أذكر نفسي وإياكم في هذه العجالة بثلاث آيات أكد الله عز وجل فيها هذا المعنى. فقال في الآية الأولى: ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. وقال سبحانه: وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. وقال سبحانه وتعالى: ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. بين الله عز وجل أن البلاء من عنده سبحانه وتعالى، وأوضح غاية الإيضاح الحكمة منه. فإن حصلت الحكمة فقد وافق المسلم والمسلمة مراد الله عز وجل، وإن لم تحصل الحكمة المرادة وهو التضرع والرجوع والإنابة والاستكانة والافتقار إلى الله فإن العقوبة والجزاء تكون وخيمة. ولعلنا نرجع إلى نفس الآيات فنتعرف على ما حدث بعد كل آية حين لم تتحقق الحكمة. قال الله عز وجل بعد الآية الأولى: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. وقال بعد الآية الثانية: ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. وقال بعد الآية الثالثة: حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. فإذا لم يحصل التضرع والإنابة عند حدوث العقوبات والابتلاء عند حدوث الابتلاءات فإن العقوبة تكون أعظم من الابتلاء، وهنا تكون الخطورة الحقيقية. وسنن الله لا تتغير ولا تتبدل، فكما أنه من أنزل هذا البلاء فإنه لا يرفعه إلا هو سبحانه وتعالى. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب.